طيب تاني exercise كمان راح يكون من 2017 لأن الدورة الأولى هي نفسها. In the space referred to a direct orthonormal system OIJK. The points, consider the points A point given و B point given و S point given denote by D straight line كمان given D belongs to R. هيدا كله بعنا بالgiven. Verify that A is not on D and that the two lines AB and AD are parallel. طيب خلينا نروح على هذا الاكسرسايز نحله هون. Part 1 A. كيف نبرهن انه ال A is not on D؟ أول شيء أنا عندي x equal t y equal t plus 1 z equal minus t. نروح بنحط ال x وال y وال z تبعون ال A، فبتصير 3 equal t وعندك 1 equal t plus 1 وعندك 0 equal minus t. طيب نلاحظ من أول وحدة إنه بتعطينا إنه هاي إنه هي مبينة t equal 3 وثالث وحدة إنه t equal 0. أوكي، وهون بتعطينا كمان إنه t equal 0. وهن لازم يكونوا زي بعض، يعني هيدي t equal 0 اوكي بس not t equal 3. 3 is not equal 0 so A does not belong to the line D. سهل كتير يعني. Verify that كمان إنه AB and D are parallel. بنجيب فاكتور AB على السريع. فاكتور AB بيطلع 2 minus 3 minus 1 وعندك 0 minus 1 كمان minus 1 وعندنا 1 minus 0 هي 0. AB فاكتور. اوكي، وعندنا ال VD. بنجيب ال VD. شو بيطلع ال VD؟ given 1 1 minus 1. لحظة شوي هون يمكن غلطت أنا، آخر وحدة هي 1 مش 0. اوكي، عندي 2 minus 3 0 minus 1 1 minus 0 هي 1. اوكي، فبنشوف نحن بنعمل compare، نعمل compare لل AB ولل VD، بيطلع إنه ال AB times negative 1 equal VD. أو فينا نحط minus 1 or we may write minus 1 over 1 equal minus 1 over 1 equal 1 over minus 1 كلهم equal لبعضهم minus 1 equal minus 1 equal minus 1. فينا نستعمل الطريقتين، يا إما هاي صح يا إما هاي دي كمان صح. هايدي بنستعملها أكتر شيء إذا كان sum of the coordinates is 0. إذا كان في شيء عندي هون 0 ما فينا نستعمل الفراكشن لأنه over 0 ما بتصير equal، بتصير undefined أو 0 over something. فبنستعمل هايدي اللي فوق. هايدي ريمارك كتير مهمة. بس سجلوها عندكم. بس يكون عندي بالكوردينيتس شيء هون 0 مثلا هون 0، كيف بنعملهم انه هن parallel؟ بنشوف number times. يعني مثلا اذا كان عندي انا 2 1 0 وثاني واحد minus 2 minus 1 و0. اوكي، اذا حطيت انا 2 على minus 2 equal 1 على minus 1 ما في 0 على 0 undefined هي. اوكي، سو هون شو بعمل؟ ما بستعمل هاي الطريقة. بقول انه هيدا الفاكتور اول واحد تايمز نيجاتيف 1 بيعطينا تاني واحد وبيمشي الحال. مثلا سمي لي انه هيدا يو وهيدا في. اوكي، فهون بنقول انه يو ايكوال ماينس في، بيمشي الحال عادي سهل. اوكي، طيب فاذا هن بيطلعوا parallel anyway verified. بنروح على part B. Part B show that y plus z minus 1 equals 0 is an equation of the plane B determined by AB and D. في أعمل طريقتين. فينا نجيب ال AB. لحظة شوي. هلا هون AB and D are parallel. هلا إذا جبت AB cross VD راح يطلع 0 أكيد لأنه هني parallel. فإذا ما في استعمل AB cross VD، ما تفوتوا بهاي الطريقة. معطينا هو y plus z minus 1 equal 0 is an equation of the plane B. بنعوض ال AB بقلب البلين والدي بالبلين لازم يطلعوا verified. اوكي، خلينا نحطها هون part B. اوكي بنحلها تحت. يلا part B. فعندي انا equation of the plane P is y plus z minus 1. so y plus z minus 1. هون شو بدي اعمل؟ بدي اعمل substitute. A belongs to B question mark. هل ال A belongs to B؟ B belongs to B كمان question mark. هل ال B belongs to B؟ D subset
من subset عفوا هون مش belongs. بس يكون في عندي line بدي أقول belong، ما بقول belong to P، بقول subset. هل هو subset من P؟ بعمل لهم substitute بيطلعوا كلهم subset. اوكي خلينا نعمل substitute لل A بقلب هيدا البلين. يعني 3 1 0 محل y بحط الأكس، ما في x هون أكيد. 1 minus 1 equal ل 0 فبتزبط. اوكي 1 minus 1 equal ل 0 يعني verified مظبوطة. البوينت B كمان نفس الايديا 2 أو بوينت B هي 2 0 1 فبروح بحطها هون. شو بتطلع؟ 0 plus 1 minus 1 كمان بتطلع equal ل 0. اوكي إذا هون بحط 0 plus 1 minus 1 equal ل 0، 0 equal ل 0 verified. يبقى عند البلين B، البلين B الأكس ما فيه فبعوض ال t plus 1 والماينس t. اوكي t plus 1 وماينس t، محل ال y بحط t plus 1 minus t. اوكي minus 1 equal ل 0. هل هي equal ل 0؟ t مع t cancel، 1 minus 1 يعني 0 equal ل 0 وبتطلع كمان verified. هيدي ال equation of the plane هي هون equal ل 0. فإذا هون verified، بس هون بنعمل substitute لا أكتر ولا أقل. part 2 أحله هون. part 2 prove that A is the orthogonal projection of the plane S أو of the point S on the plane P. ماشي. prove that A is an orthogonal projection of the point S on the plane P. يعني أنا عندي plane P like this. نحاول نعمل له sketch هيك على الخفيف. هيدا plane P. اوكي وال A هي point على البلين وال B هي point على البلين. اوكي وال D هو line parallel لل AB كمان بقلب البلين. فينا نحطه هون إذا بدنا. عم بقول prove that إنه ال A is the orthogonal projection of the point S on the plane. يعني ال S أكيد somewhere here outside the plane. اوكي طيب لحتى نبرهن إنه هو orthogonal projection شو بنعمل؟ أول شيء لازم تكون ال A belongs to P، وهيدي verified من الأول. okay verified from here from part B. A belongs to B. تاني شيء بدنا نجيب ال A as factor. نجيب ال A as factor شو بيطلع؟ يلا من ال coordinates نروح على ال coordinates هون. A as factor 3 minus 3 0، وعندك minus 1 minus 1 بيطلع minus 2، وعندك minus 2 minus 0 كمان يعني minus 2. هيدا مين؟ هيدا ال A as factor. طيب أنا بدي أعمل compare. لازم يكون ال AS والنورمال لل P هن parallel. طيب النورمال لل P هو 0، طلعوا فيه نورمال لل P هو 0 1 1. هيدا الكيس اللي حكينا عنه قبل شوي. طيب هون شو بيطلع عندي؟ إنه النورمال لل P إنه ال AS equal minus 2 times normal لل P. هيدي بتعطينا إنه ال AS is parallel to an P, which gives that إنه ال AS orthogonal على البلين B، وهيك بتكون verified. ماشي. يلا بنروح على البوينت B. point أو part B denote by S prime the symmetric of S with respect to P. S prime the symmetric of S with respect to P. مرقة معنا case السيمتريك نحن من قبل. إذا عملنا هون SA مثلا، إذا عملنا SA ال SA هو orthogonal على البلين. ال S برايم بتكون من جهة من تاني جهة، وبتكون ال SA equal AS برايم. AS equal AS برايم، وبنفس الوقت بكون هيدا كله هو straight line. اوكي ونفس الوقت ال AS برايم هي كمان orthogonal على البلين. فهون شو عم بقول؟
إنه ال S prime هي the symmetric of S with respect to the plane B. Calculate the area of the triangle BS S prime. طيب خلينا نشوف كيف بدنا نحسب ال area of the triangle BS S prime. طلعوا لي فيها كتير منيح. BS هيدي BS prime هيدي BS prime. نحن بدنا نجيب ما معنى S prime. هلا فينا نجيبها اتس اوكي عادي. ال A هي mid point لل S prime. فينا نجيب البوينت S prime. معني S أنا ومعي A. بجيب ال S prime وبعمل BS cross BS prime over 2 الماجنتيود يعني بتطلع apply the formula سهل كتير. بس أنا بدي أعملها بطريقة تانية. بما إنه ال S prime ال S prime هو symmetric ل S يعني AS equal AS prime. هيدي it means that إنه كمان BS بتساوي BS prime. يعني أنا إذا قسمت هيدا triangle نصين ال A هي mid point وال BS equal BS prime لأنه هيدي symmetric. هيدا السايد equal لهيدا السايد. اوكي يعني بتصير الاريا للترينجل BS prime equal الاريا للترينجل BS prime equal 2 times area of BSA. يعني بقسمه نصين أنا. فالاريا التوتال اريا هي يعني بجيب ال BSA وبعمله times 2 بيطلع الاريا للترينجل. اوكي فإذا بارت B خلينا نكتب بارت B هون. يلا بنجيب ترينجل BSA بنجيب الاريا تبعه. شو بتطلع الاريا ايكوال؟ اريا ايه اذا بنلاحظ البي اس اي عندي هون انا بيز وهايت. ماشي عندي بيز وهايت. عندي البي اي هو بيز والاس اي هو هايت لانه هيدي 90 ديجريز ما هي مبينه. اوكي لانه الاس اي هو اورثوغونال على البلين يعني هو اورثوغونال على كل اللاينز بقلب هيدا البلين. يعني هون عم بشرحها انا باي ديتيلز فركزوا فيها كتير منيح. هون معناتها هاي انه الاريا للتريانجل equal half times BA times AS. half times BA times AS. okay شوية calculations. half times يلا radical. هلا BA فاكتور بنجيبه على جنب و AS فاكتور كمان بنجيبهم على جنب هون وبنعمل لهم calculations. شو بيطلع ال BA فاكتور؟ شو بيطلع ال SA فاكتور أو ال AS فاكتور؟ خلينا نحسبهم على السريع. يلا ال AB فاكتور أنا معي so BA 1 1 minus 1 سهل كتير 1 minus 1 أو AB فاكتور هي ذاتها. AS فاكتور بيطلع هو أنا جايبه من قبل 0 minus 2 minus 2 يعني BA فاكتور بيطلع 3 times radical 4 plus 4 هون يعني 8 فبيطلع half times radical 3 times radical 8. هيدي كلها هي الاريا للتراينجل بي اس اي. هيدي بتعطينا هلا فينا نعملها سمبليفاي وعلى الكالكوليتر وعلى الاشياء هاي تعطينا انه الاريا للتراينجل بي اس برايم equal 2 times الاريا لهيدا التراينجل يلي هو radical 3 times 8 3 times 8 24 so radical 24 على 2. نعمل شوية calculations يعني إذا بدكم نشوف الانسر together هون بيطلع اوكي بيطلع 2 radical 6 بالاخر. بيطلع 2 هاي 2 مع 2 بتروح radical 24 هي 2 بس calculations يعني هي المشكلة. ماشي فبيطلع radical 24. هلا نتأكد من الكالكوليشنز بس فينا نتأكد من الكالكوليتر إذا بدنا. radical 24 اوكي so it's 2 radical 6 ماشي الحال. أكيد دي يونت بنحط يونت بنكتب هون يونت أو يونت سكوير. يونت سكوير إذا كان عندي أنا يونت بكتب اليونت. طيب هيدا بارت 3. بارت 3
consider in the plane P the circle C with center A and radius 3. أنا صار بدي أنا أرسم رسمة تانية هون. Okay. Consider in the plane P the circle of center A and radius 3. هيدا new given. ماشي. The line D intersects the circle C in 2 points E and F. Find the coordinates of E and F. طيب خليني أنا أرسم هيك رسمة كتير صغيرة. النمبر 3 دغري بعمل سكتش، يعني إذا مش على نفس الرسمة على رسمة تانية هون بعمل سكتش لنمبر 3. ماشي. هودي من الاكسرسايز اللي قاعدين تشوفوا فيها. نمبر 3 يلا. عندي بلين، هيدا البلين أكيد بنرسم الرولر بكون أحسن يعني أنتوا عندكم، وعندي point A هون، وعندي circle على هيدا البلين of center A and radius 3، وعندي line D. line D مش هيدي السيركل، line D هو عم بيقول intersects the circle in 2 points E and F. خليني نسميهم هون. لحظة شوي. هو شو بالجيفن عم بيقول consider of circle with circle of center A and radius 3. The line D intersects the circle C in 2 points. مظبوط. E and F يعني مش tangent intersects the circle in 2 points E and F. هيدا اللاين D هيته. اوكي. طيب هلا كيف بدنا نجيب نعمل calculate للبوينتس E و F. طيب بما انه E belongs to the circle C، هيدي بتعطينا انه AE equal ل 3. ماشي. وال AF بنفس الوقت كمان equal ل 3 لانه هي center A radius 3. طيب أنا but we have إنه ال E belongs to D صح؟ طيب بما إنه ال E belongs to D هيدي بتعطينا إنه ال E عندها coordinates T، نروح على ال straight line و T plus 1 و minus T. T و T plus 1 minus T. أوكي؟ طيب يعني AE is point A هي 310 وعندي point A هي 310، فبتصير T minus 3 T plus 1 minus 1 يعني T minus T آخر شي minus 0 يعني minus T. طيب هيدي ال AE. أنا عندي إنه ال AE equal radical 3 أو equal عفوا 3. هيدي بتعطينا إنه radical T minus 3 square plus T square plus T square، يعني بعمل square للX وللY وللZ. شو بتصير هاي؟ نعملها simplify. هيدي لازم تكون equal ل 3. هلا إذا عملنا squaring both sides شو بتصير؟ T minus 3 كلها square plus T square plus T square equal ل 3. بتصير T square plus 9 minus 6T plus T square plus T square equal ل 3. وبنحلها as quadratic equation. إذا حليناها as quadratic equation شو بتصير؟ هيدي الآخر واحدة بتصير T equal 0 T equal ل 2. okay؟ فبيعطينا إنه T equal 0 و T equal ل 2. طيب بما إنه T equal 0 و T equal ل 2 بيطلع عندي أنا 2 points. okay؟ بيطلع عندي 2 points. هيدي بتعطينا إذا T equal ل 0 بنسميها E. شو بتصير الكوردينيتس لل E؟ 0 1 0. وإذا T equal ل 2 خلينا نقول إنه هي F، فبتصير 2 2 plus 1 3 و minus 2. خلينا نشوف. فإذا 0 1 0 2 3 و minus 2. اوكي. هيدي البوينت E و F. points E و F. ماشي الحال؟ طيب بنروح على اللي بعدها. Write a system of parametric equations of the bisector of the angle EAF. of a bisector of the angle EAF. طيب EAF نشوف نحن من الدايجرام هون. عندي EAF. okay. bisector of the angle EAF. طيب أنا عندي إنه EA equal EF صح؟ طيب خلينا نرسم تراينجل هون.
أو خليني أرسمه تحت هون. أنا عندي point A وعندي E وعندي F. okay. we have إنه EA equal EF. هيدا 3 وهيدا 3، هيدا الراديوس والF والE على السيركل. طيب هلا أنا بدي we need to find here the equation of the straight line يلي هو bisector للانجل EAF يلي هو هذا. اوكي طيب بما انه عندي straight line bisector of the angle EAF يعني هو كمان median لانه انا عندي isosceles triangle. سمي لي هيدي البوينت I. هيدي البوينت I هي mid point. خلينا نقول انه ال I هي mid point. شو بتكون ال I؟ بتكون 2 plus 0 على 2 plus 0 على 2 بتصير 1 و 3 plus 1 3 plus 1 يعني 4 على 2 هي 2 ونيجاتيف 2 plus 0 هي نيجاتيف 2. ماشي هيدي البوينت I. هلا بنجيب AI فيكتور. شو المشكلة إذا جبنا AI فيكتور؟ شو كانت البوينت A؟ أنا على طول بكتبهم فوق بعض بس عشان ما نغلط فيهم كل شوي نروح على محل. 310 310 اوكي ف 3 minus 1 AI فيكتور شو بتصير؟ 3 minus 1 هو 2 1 minus 2 هو minus 1 و 0 minus 2 هو نيجاتيف يعني بتصير 2. اوكي هيدا ال AI فيكتور. اوكي AI فيكتور هو الدايركشن فيكتور وانا عندي بوينت A فبختار البوينت فبصير x equal y equal z equal 2k. خلينا نختار k مثلا او t برايم او اي شيء minus k وعندك هون 2k وحيلا بوينت باخد يا i يا a. اذا اخذت انا i فبصير plus 1 plus 2 minus 2 وهيك بنكون خلصنا الاكسرسايز. نتأكد منه هون السوليوشن تبعه. اوكي هيدا ال AI minus 2 1 minus 1 minus 2 1 minus آخر واحدة minus 1 ولا minus 2. ال I هي 1 2 minus 1 معناتها بس خطأ بسيط بالcalculations. AI vector آخر واحدة minus 1 سوري هون آخر واحدة هيدي بس هيدي هي minus 1. هون غلطنا بالcalculations لازم نقسمها على 2 so هون بتصير 1 اوكي وهون كمان بتصير 1. اوكي وهيك بنكون خلصنا الاكسرسايز. اذا عندكم اي question بكره الصبح انا موجود تسالوني اذا بدكم. ماشي الحال. هيدي بس بنظبطها هون بس الكالكوليشنز. هيدي بتصير ماينس 1. يلا اوكي جا حلون انتم مرة ثانية اذا بدكم. يلا باي باي موفقين.